السلام عليكم البنات، مرحبا بكم. عندي اول مره راني نهضر معكم في فيديو. غادي نبداو معكم بسبوسه بالشيكولا. عندنا 3 حبات بيض 2 خماره، عندنا نص كاس سميد مصط، نص كاس سكر نقص منه صبع، نص كاس زيت نقص منه صبع، نص كاس حليب. عندنا مغرف كبيره كاكاو، عندنا مغرف صغيره تاع لافاني. نبداو معكم. بسم الله. بسم الله. عندنا الزيت، عندنا الحليب، عندنا السكر، عندنا الفاني. حنا غادي نخلطوهم كاع مع بعض. خمارات، نعاودو نخلطو عليه حتى داك السميد كاع يتخلط معايا. نجيبو الصينيه تاعنا، راني دهنتها بالزبده بالسميد. السميد غير نفس اللي درت به الخليط. ما تخافوش تجيكم هكا جاريه، السميد تعرفوا بلي يشرب.
هكا وندخلوها للكوشه كل وحده والغاز تاعها درجه الحراره تاعها. منجمش على 150 بصح كل وحده نضربوها شويه. ندخل ودابا كنمشيو نكملوا لاصوص تاع البسبوسه. نديرو كاس تاع الحليب، نديرو هنايا مغرف تاع نشا مايزينا، وهنا نديرو 2 مغارف كبار تاع الشيكولا اللي تتخلط في الحليب. 2 مغارف كبار هنايا نخلطو كلشي مع بعض. دروك نديوها فوق الغاز باش تحملنا تقدنا شويه، ومن بعد نزيدو عليها هاد 100 غرام تاع الشيكولا. الشيكولا كل وحده واش تبغي دير. غنخلطو مليح حتى تبدا تسقع معانا. عاد نديروها فوق الغاز. هيا تسقى معانا.
الشيفونة مادامها حامية باش تدوبهم متظلمكمش. نخلطو مليح حتى تدوب كاع الشيفونة. هاي تدوب معنا الشيفونة. هاي هنايا قاعدة بتصاي. هي معايا بعد ما كملتها. هنا كان نيسلي ما قبضليش لاخاطش عاد شويه دافيه مازال ما حكمتش روحها شيكولا. نقطعها معاكم. بسم الله. نيسلي ما حكمش روحها. طبعا متساويه. هاي هي كده. اتمنى انكم تجربوها. تجي شيشه وتجي لداخل تجي شغل كريم عسله من داخل بالشيكولا بصوص الشيكولا. اتمنى تعجبكم. فيديو اخر ان شاء الله.